كاين 360 بيضه، اللهم بارك. خصنا نزيدو هذه حتى توصل 37 7. والرطوبة خاصه، اللهم بارك. ها هي فين هي ديال 1000 ديال les journaux الاخوان، اللهم بارك. اللهم بارك وزيد في ذلك. هادو بياسات ما شاء الله، صورناها. ايوا. اليوم جبرتوني جيت للمحميه، والاخوان نقولوا مزرعة ماشي محميه، لان كاين حتى الدجاج، اللهم بارك، مربين الدجاج. كاع الاخوان اللي متبعيني في فيسبوك راه يكونوا شافوا كنزل فيديوهات ديال الدجاج السمان، حتى هو كنفقصوا البيض. هذا ما كان الاخوان، غادي نشارك معكم تشوفوا فقاصات اللي كاين، ونشارك معكم حتى السمان، ونشارك معكم حتى الدجاجة الاخوان، ان شاء الله يا ربي. في هذا الفيديو هذا غير تبعوه حتى الاخر وغادي تولعوا معنا ان شاء الله. انا اللهم بارك وزيد في ذلك الاخوان. ها انتم، المهم هاد التفقيصه هادي 360 ديال واحد الصديق، غادي نفقصوها ان شاء الله يا ربي في الفقاصه. ها انتم، اللهم بارك. المهم غادي نعمر دابا البيض في البلاطوات، وديك الساعة نكملوا معكم. تحياتي. انا اللهم بارك الاخوان، من بعد ما عمرت، ها انتم كتشوفوا ال chariot ديال البيض، اللهم بارك وزيد في ذلك. كاين 360 بيضه، اللهم بارك. فقاصه ديالنا هي. غير واحد النصيحة الاخوان، يعني من بعد ما كنفقصوا الفلوس وكيخرج الفلوس، ضروري كنغسلو وكنيطويو، على الاقل يكون بجافيل الاخوان الفقاصه ديالنا، بحال اللي كنعقموها. انا اللهم بارك وزيد في ذلك. ومن بعد عاد كنشعلوها مرة ثانيه، كنخليوها ترتاح، وعاد كنشعلوها، كنعمروها تفقيصه اخرى عاوتاني، اللهم بارك. عمرت الماء جديدة الاخوان، والفقاصه ديالنا هي واجده، اللهم بارك. modificateur ها هو اللي كيطلع لنا بالنسبة للرطوبه، الماء ديالها كذلك هو فين هو. وغادي نسيوها نشعلوها، بسم الله، اللهم بارك. غير نشعلوها نشوفوها الاخوان. اللهم بارك وزيد في ذلك. ال modificateur ديالنا خدام، هذا اللي كيطلع الرطوبة الاخوان يعني في الفقاصه. اللهم بارك، مريقله على 37 3، وبالنسبة للرطوبه 67. اللهم بارك. هذه بالنسبة للاخوان، هذه في المرحلة هذه كانت يعني في التفقيس كنا عاملين 67. اللهم بارك. شوف دابا هنا كيف درجه الحرارة 29 الاخوان طالعه، لان دابا حنا يعني كما كتعرف يعني في هذه الغرفة هذه يعني تقريبا راه كاينه 29 هنايا واقيلا، اللهم بارك. هي مفتوحة، بالنسبة الفرفاره خدامه، كلشي خدام. دابا غادي ندخلوا فيها غير البيض ديالنا، ها هو، اللهم بارك وزيد في ذلك. نطفيوها اولا وغادي ندخلوا البيض. تحياتي. المهم الاخوان، من بعد ما درنا البيض في الفقاصه، ها انتم، اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا الكابلي ديال التقلابه الاخوان، هذا ما كنركبوه حتى كدوز 3 ايام، يعني كنخليو البيض على هذه الحالة هذه، يعني كيبقى كما هو حتى كدوز 3 ايام، عاد كنركبوا له هذا ديال تقلاب البيض الاخوان. ها هو فين، ها بلاصتو فين هي، يعني هنا وصافي. ديك الساعة كتبقى تقلب الراس هذيك الساعة. دابا الاخوان هذه باقا مضبوطة على مرحلة ديال التفقيص الاخوان، الرطوبة طالعه وكذلك درجه الحرارة نازله شوية. دابا غادي نعوضوها، غادي نشدوها نشعلوها، وديك الساعة نضبط معكم الرطوبة والحرارة. خليكم معايا. ها انتم الاخوان غادي نشعلوها، بسم الله على بركة الله. ها البيض ديالنا، اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم كما كتشوفوا هنايا الاخوان، الفقاصه ديالنا يعني مضبوطة على 37 3، بالنسبة للرطوبه يعني كاينه 67، الحرارة 37 3. خصنا نزيدو هذه حتى توصل 37 7، والرطوبة غادي نعمل لها، غادي ندير لها دابا من لا 60 الاخوان. المهم كيفاش كنبدلو هاد الشيء هذا؟ كاينه هنا 7 كنتسكيو فيها، ها هي عطاتنا دابا هذه. بالنسبة للحرارة غادي نزيد فيها، قلنا 37 7، ها هي دابا وصلتها 37 7. غادي نعمل entrée. هنا عطاتني الرطوبة، الرطوبة غادي نقصها الاخوان كما قلت لكم. كاينه السهومه هنايا، ها هما فين هما، كاينه السهم هذا، ها هو 66 65 63، ها انتما 60. غادي نخلي لها 60 الاخوان، ممكن حتى 50 انها تخدم، و55 حتى هي خدامه، 60 حتى هي خدامه. غادي نتكي entrée entrée وغادي نبقى تاكي. صافي الاخوان، ها هي دابا مضبوطة على 37 7، وبالنسبة للرطوبه 60. هذه بالنسبة للاخوان اللي ما عارفين شي. اللهم بارك. بالنسبة ل 68 دابا راه البيض يعني عاد دخلناه، ضروري غادي تكون مع كانت شوية تهرق لي شوية د الماء، لذلك الرطوبة طالعه، غير غادي تدور الحرارة تما الاخوان فهي غادي تهبط ل 60. وبالنسبة لدرجة الحرارة راه كما كتشوفوا غادي تطلع، دابا هي واصله 30 3. خصنا نبقاو نراقبوها الاخوان، يعني ضروري خصنا نجلسوا حداها حتى نشوفوا ان درجه الحرارة تريقلت كما حنا طالبينها، وكذلك بالنسبة للرطوبه كما حنا طالبينها الاخوان. هذا مكان وهذا اللي في الفيديو، وتحياتي. وهنا كاينه الفقاصه اللهم بارك، ها هي فين هي ديال 1000، راه ما شاء الله هذه مصوبه pain au sandwich الاخوان، كما كنقولوا صبا ورد. ها هي ما شاء الله فيها واحد التفقيصه ديال واحد الصديق عمر، تحياتي له، فيها ديال الفيومي الاخوان اللهم بارك. وزدت معاه شي بيض ديال الصاصو جبته من عند الاخ ايوب، ها هو اللهم بارك. هذا البيض ديال الصاصو، ديك الدجاج حمر تبارك الله. من ناحية البيض راه ما شاء الله، وشو البيضة تبارك الله الحجم ديالها قداش، اللهم بارك وزيد في ذلك. تحياتي. المهم الاخوان جينا نصور لكم رغم ان الظلام، المهم غير نولعوكم خفان زربان. هنايا كاين الاخوان الاسترالوب، وكاين الفيومي الذهبي، اللهم بارك. كاين شي حاجة ديال Leghorn، وكاينه شي حاجة ديال خليط السلالات الاخوان، اللهم بارك وزيد في ذلك. ما شاء الله الخير ديال مولانا. هاد بويض اغلبية فيهم Leghorn، اللهم بارك، فريرش ديال Leghorn الاخوان اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. هادو بياسات ما شاء الله. هنا الاخوان هذا السمان، اللهم بارك وزيد في ذلك. السمان وما ادراك ما السمان، تبارك الله كبروا، اللهم بارك. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. اي وحده صور معاها، ايوا اللهم بارك وزيد في ذلك. هادي هذا تبارك الله راه قريب يبدا يبيض تبارك الله اللهم بارك. هانتوما اللهم بارك وزيد في ذلك. وكيطيروا تبارك الله، هادو راه كيطلعوا طلعه وحده كيطيروا، راه ما شاء الله. باقي شي بياسات هنايا، اللهم بارك. راه تكون هنايا واحد 160 150 بياسه، اللهم بارك. ايوا هادي الغوته ديال الذكورة ديالهم الاخوان، اللهم بارك. بداو كيوجدوا دابا، ما شاء الله حناني، اللهم بارك. هادو الذكورة ديالهم بحال اللي بداو كيغردوا دابا، هذا التغريد ديالهم بانهم بداو كيوجدوا، اللهم بارك. وسبحان الله دابا هادو دغيانا الاخوان كيوجدوا واحد 50 يوم 55 يوم كيكون الدجاجة ديالهم، يعني الانثى ديالهم بدات كتبيض تبارك الله اللهم بارك. يعني سبحان الله 50 يوم بياسه كتبدا تبيض، النتوه كتبدا تبيض، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. ما شاء الله. وحتى لهنا الله يدير الخير.